أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم، ذلك خير وأحسن تأويلا. ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا، إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم. قرأ حمزة والكسائي وحفص بالقسطاس بكسر القاف والباقون بضمه، وهما لغتان، وهو الميزان، صغر أو كبر أي بميزان العدل. وقال الحسن: هو القبان. قال مجاهد: هو رومي. وقال غيره: هو عربي مأخوذ من القسط وهو العدل، أي زنوا بالعدل. المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا، أي عاقبة. ولا تقف ما ليس لك به علم. قال قتادة: لا تقل رأيت ولم تره، وسمعت ولم تسمعه، وعلمت ولم تعلمه. وقال مجاهد: لا ترمي أحدا بما ليس لك به علم. قال القتيبي: لا تتبعه بالحدس والظن، وهو في اللغة اتباع الأثر. يقال: قفوت فلانا أقفوه، وقفيته وأقفيته إذا اتبعت أثره. وبه سميت القافية لتتبعهم الآثار. قال القتيبي: القافة صححوها، القافة من القافية. قافة مرت عليها أي نعم. وبه سميت القافة لتتبعهم الآثار. قال القتيبي: هو مأخوذ من القفا، كأنه يقف الأمور، أي يكون في إقفائها يتبعها ويتعرفها. وحقيقة المعنى: لا تتكلم أيها الإنسان بالحدس والظن، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. قيل معناه: يسأل المرء عن سمعه وبصره وفؤاده. وقيل: يسأل السمع والبصر والفؤاد عما فعله المرء. وقوله كل أولئك أي كل هذه الجوارح والأعضاء. وعلى القول الأول يرجع أولئك إلى أربابها. أخبرنا عبد الواحد المليحي، أخبرنا أبو طاهر أحمد بن محمد بن الحسين، أخبرنا أبو علي حامد بن محمد الرفاء حدثنا أبو الحسن علي بن عبد العزيز، أخبرنا الفضل بن دكين، حدثنا سعد بن أوس العبسي، حدثنا بلال بن يحيى العبسي أن الشتير بن شكل أخبره عن أبيه شكل بن حميد قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت: يا نبي الله علمني تعويذا أتعوذ به. فأخذ بيدي ثم قال: قل اللهم إني أعوذ بك من شر سمعي وشر بصري وشر لساني وشر قلبي وشر مني وشر مني. قال: فحفظتها. قال سعد: المني ماؤه. نعم. ولا تمشي في الأرض مرحا أي بطرا وكبرا وخيلاء، وهو تفسير المشي، فلذلك أخرجه على المصدر. إنك لن تخرق الأرض أي لن تقطعها بكبرك حتى تبلغ آخرها، ولن تبلغ الجبال طولا أي لا تقدر أن تطاول الجبال وتساويها بكبرك. معناه أن الإنسان لا ينال بكبره وبطره شيئا، كمن يريد خرق الأرض ومطاولة الجبال لا يحصل على شيء. وقيل ذكر ذلك لأن من مشى مختالا يمشي مرة على عقبيه ومرة على صدور قدميه،
فقيل له إنك لن تنقلب الأرض إن مشيت على عقبيك، ولن تبلغ الجبال طولا إن مشيت على صدور قدميك. أخبرنا أبو محمد عبد الله بن عبد الصمد الجوزجاني أخبرنا أبو القاسم علي بن أحمد الخزاعي أخبرنا الهيثم بن كليب حدثنا أبو عيسى الترمذي حدثنا سفيان بن وكيع حدثنا أبي عن المسعودي عن عثمان بن مسلم بن هرمز عن نافع بن جبير بن مطعم عن علي قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مشى يتكفأ تكفؤا كأنما ينحط من صبر. أخبرنا أبو محمد الجرجاني أخبرنا أبو القاسم الخزاعي أخبرنا الهيثم بن كليب حدثنا أبو عيسى الترمذي حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا ابن لهيعة عن أبي يونس عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: ما رأيت شيئا أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم، كأن الشمس تجري في وجهه، وما رأيت أحدا أسرع في مشيه من رسول الله صلى الله عليه وسلم، كأنما الأرض تطوى له. إنا لنجهد أنفسنا وإنه لغير مكترث. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. قرأ ابن عامر وأهل الكوفة برفع الهمزة وضم الهاء على الإضافة، ومعناه كل الذي ذكرنا من قوله وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه كان سيئه أي سيء ما عددنا عليك عند ربك مكروها، لأنه قد عد أمورا حسنة كقوله وآت ذا القربى حقه واخفض لهما جناح الذل وغير ذلك. قرأ الآخرون سيئة منصوبة منونة، يعني كل الذي ذكرنا من قوله ولا تقتلوا أولادكم إلى هذا الموضع سيئة لا حسنة فيه، إذ الكل يرجع إلى المنهي عنه دون غيره، ولم يقل مكروهة لأن فيه تقديما وتأخيرا، وتقديره كل ذلك كان مكروها سيئة. وقوله مكروها على التكرير لا على الصفة، مجازه كل ذلك كان سيئة وكان مكروها، أو رجع إلى المعنى دون اللفظ، لأن السيئة الذنب وهو مذكر. ذلك الذي ذكرنا مما أوحى إليك ربك من الحكمة، وكل ما أمر الله به أو نهى عنه فهو حكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر. خاطب النبي صلى الله عليه وسلم في هذه الآيات، والمراد منه الأمة، فتلقى في جهنم ملوما مدحورا مطرودا مبعدا من كل خير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تعالى: وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا. لا زلنا مع الآيات الكريمات التي ضمنها الله نواهي وزواجر أكيدة وأوامر كريمة، وهي الآيات التي تبدأ من الآية 22 من سورة الإسراء، وهي قوله تعالى: لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا، وحتى الآية 39 وهي قوله تعالى: ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. آيات بينات فيها جملة من الأوامر والنواهي مشتملة على حق الله وحقوق عباده. ابتدأها سبحانه بحقه الأعظم بالنهي عن الشرك: لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا، ثم أردف بالأمر بتوحيده سبحانه فقال: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. وبعد الأمر بحقه شرع ببيان حقوق العباد، وأعظمهم حقا وأوجبهم أمرا الوالدان، فقال جل وعلا: وبالوالدين إحسانا. وبعد الأمر بحقوق الوالدين أمر بحقوق القربى، ثم نهى وزجر عن ظلم يقع من الوالدين على أولادهم، واشتهر عند العرب وهو قتلهم أولادهم خشية الفاقة والجوع، فقال تعالى:
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ثم حذر من جريمة أخرى مفسدة للفرد والمجتمع، مدمرة للأخلاق، مدمرة للطهر والعفاف، وهي جريمة الزنا. ثم نهى عن قتل النفس التي حرم الله إلا بالحق. ثم نهى عن التعدي عن مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن وأغبط له. ثم أمر بالوفاء بالعهود والعقود التي سيسأل عنها العباد سؤال تحقيق وتأكيد. ثم في هذه الآية التي نحن بصددها، وهي قوله تعالى: وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا، وصيتان كريمتان هما الوصية 12 و13 من هذه الوصايا العظيمة. وصية بإيفاء المكيال والميزان بالعدل التام والقسطاس المستقيم، والله حكم عدل سبحانه، أقام العدل وأمر به، لذا وضع الميزان في الأرض ليقوم الناس بالقسط والعدل، فيما بينهم، كما جاء ذلك في آيات بينات كقوله تعالى: لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط، وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز. وقوله تعالى: والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. وقوله تعالى: الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب. وتوعد سبحانه بالويل لمن طفف المكاييل والموازين فاستوفى حقه كاملا غير منقوص، ثم لم يوف الذي عليه فكال بمكيالين، فمكياله لنفسه واف تام ومكياله لغيره منقوص. فقال تعالى: ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. قال العلامة الشيخ عبد الرحمن بن سعدي رحمه الله عند تفسير هذه الآيات من سورة المطففين: دلت الآيات الكريمات على أن الإنسان كما يأخذ من الناس الذي له يجب عليه أن يعطيهم كل ما لهم من الأموال والمعاملات، بل يدخل في عموم هذا الحجج والمقالات، فإنه كما أن المتناظرين قد جرت العادة أن كل واحد منهما يحرص على ما له من الحجج، فيجب عليه أيضا أن يبين ما لخصمه من الحجج التي لا يعلمها، وأن ينظر في أدلة خصمه كما ينظر في أدلته هو. وفي هذا الموضع يعرف إنصاف الإنسان من تعصبه واعتسافه، وتواضعه من كبره، وعقله من سفهه. نسأل الله التوفيق لكل خير. انتهى كلامه رحمه الله. وعاب سبحانه على أصحاب مدين وهم قوم شعيب عليه السلام تطفيفهم المكاييل والموازين، فقال تعالى: وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. وقوله تعالى: وأوفوا الكيل إذا كلتم، أي أتموه ولا تبخسوا منه شيئا. وقوله تعالى: وزنوا بالقسطاس، فيه 5 لغات، فيه أحدها قسطاس بالضم القاف والسينين، وهذه قراءة ابن كثير ونافع وأبي عمرو وابن عامر وأبي بكر عن عاصم في هذه الآية، وفي الشعراء كذلك قسطاس. والثانية كذلك، إلا أن القاف مكسورة قسطاس، وهي قراءة حمزة والكسائي وحفص عن عاصم.
قال الفراء هما لغتان، والثالثة قسطاس بالصاء بصادين قسطاس، والرابعة قسطاس بصاد ثم طاء ثم سين، وهاتان مرويتان عن حمزة، والخامسة قسطان بالنون. وقوله المستقيم أي الذي لا اعوجاج فيه ولا انحراف ولا اضطراب، ذلك خير أي لكم في معاشكم ومعادكم. ولهذا قال وأحسن تأويلا أي مآلا ومنقلبا في آخرتكم. قال سعيد بن قتادة ذلك خير وأحسن تأويلا أي خير ثوابا وعاقبة. وأما ابن عباس رضي الله عنهما فقد كان يقول يا معشر الموالي إنكم وليتم أمرين بهما هلك الناس قبلكم، هذا المكيال وهذا الميزان. قال وذكر لنا أن نبي الله صلى الله عليه وسلم كان يقول لا يقدر رجل على حرام ثم يدعه ليس به إلا مخافة الله إلا أبدله الله في عاجل الدنيا قبل الآخرة ما هو خير له من ذلك. ويمكن الاستنتاج من هذا الأثر عن ابن عباس رضي الله عنهما أن العرب وكلت مهمة الكيل والوزن للموالي، ولعل ذلك خشية أن يقع منهم نقص أو تطفيف، لذا خص ابن عباس رضي الله عنهما الموالي بهذه الوصية النافعة. ثم قال تعالى ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. وهذه هي الوصية الثالثة عشرة من هذه الوصايا العظيمة والأوامر الكريمة، وهي وصية عظيمة بها تستقيم حياة الفرد والمجتمع وتنقطع بها قالة السوء والظنون الكاذبة التي طالما تأذى بها الناس. وقد كان هذا متفشيا عند العرب في الجاهلية، فعند أدنى ظن تنطلق ألسنتهم بالكلام بالخوض فيه وتأكيده ونقله، فيقع الحرج والعنة على البراء، فالطعن في الأنساب من خصال الجاهلية، كما في صحيح مسلم عن أبي مالك الأشعري قال قال النبي صلى الله عليه وسلم 4 في أمتي من أمر الجاهلية لا يتركونهن التفاخر بالأحساب والطعن في الأنساب والاستسقاء بالنجوم والنياحة. وإذا ما ساور أحدهم الشك في ابنه أنكره، كما جاء في الصحيحين عن أبي هريرة أن أعرابيا أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إن امرأتي ولدت غلاما أسود وإني أنكرته، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم هل لك من إبل؟ قال نعم. قال ما ألوانها؟ قال حمر. قال فهل فيها من أورق؟ قال نعم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فأنى هو؟ قال لعله يا رسول الله يكون نزعه عرق له. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم وهذا لعله يكون نزعه عرق له. وقال النبي صلى الله عليه وسلم للناس مرة سلوني فإنكم لا تسألوني عن شيء إلا أنبأتكم به. فقام إليه رجل من قريش من بني سهم يقال عبد الله بن حذافة، وكان يطعن فيه، يعني يطعن في نسبته إلى أبيه، فقال يا رسول الله من أبي؟ قال أبوك فلان، فدعاه لأبيه. ولا شك أن الصحابة الكرام رضي الله عنهم وأرضاهم قد تأدبوا بآداب القرآن فحفظوا أسماعهم وأبصارهم كما أمرهم ربهم سبحانه، لكن من في قلبه مرض من المنافقين لم يكونوا كذلك، فآذوا رسول الله صلى الله عليه وسلم وآذوا المؤمنين، فقد كانوا يطعنون في أسامة بن زيد رضي الله عنهما لما ولد أسود وأبوه أبيض. ففي الصحيحين عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم وهو مسرور فقال يا عائشة ألم تري أن مجززا المدلجي دخل علي فرأى أسامة بن زيد وزيدا يعني الولد وأبوه وعليهما قطيفة قد غطيا رؤوسهما وبدت أقدامهما، فقال إن هذه الأقدام بعضها من بعض.
يعني أثبت النسب وهو لم يرى وجوههما. وقوله تعالى ولا تقف معناه ولا تقل ولا تتبع. قال علي بن أبي طلحة عن ابن عباس يقول لا تقل، وقال العوفي عنه لا ترمي أحدا بما ليس لك به علم. وقال محمد بن الحنفية يعني شهادة الزور، وهي لفظة، هذه الكلمة تقف لفظة تستعمل في القذف والعضه، ومنه قول النبي صلى الله عليه وسلم نحن بنو النضر لا نقف أمنا ولا ننتفي من أبينا. وتقول فلان قفوتي أو قفوتي أي موضع تهمتي. وتقول رب سامع عذرتي ولم يسمع قفوتي أي ما رميت به. وهذا مثل للذي يفشي سره ويعتذر من ذنب لم يسمعه المعتذر إليه. وقد قال ابن عباس أيضا ومجاهد ولا تقف معناه ولا ترمي. ومن هذه اللفظة قول الشاعر ومثل الدمى شم العرانين ساكن بهن الحياة لا يشعن التقافيا. وقال آخر ولا أرمي البريء بغير ذنب ولا أقف الحواضن إن قفينا. وأصل هذه اللفظة من اتباع الأثر، قفوت الأثر، ويشبه أن هذا من القفا، يعني أنك تتكلم بالإنسان من خلفه ومن قفاه، ومنه قافية الشعر لأنها تقف البيت. ويشمل ذلك قوله رأيت ولم يرى، وسمعت ولم يسمع، وعلمت ولم يعلم، ويدخل فيه كل قول بلا علم. وقد حذر الله تعالى من القول عليه بلا علم في آيات أخر كقوله تعالى إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون، يعني الشيطان. وقوله قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وقوله يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم. وقوله قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. وقوله إن الظن لا يغني من الحق شيئا. وقوله ما لهم به من علم إلا اتباع الظن. وأمر سبحانه باجتناب الكثير من الظن فقال تعالى اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم. وفي الحديث إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث. وحذر الرسول صلى الله عليه وسلم من عدم التثبت في الأخبار. ففي سنن أبي داود بئس مطية الرجل زعموا، يعني أكثر الناس يقول قيل وزعموا وكذا وهو لم يتثبت، هذه مطية فاسدة. بئس مطية الرجل زعموا. وأخبر صلى الله عليه وسلم عن عظم ذنب من افترى وكذب. ففي البخاري عن ابن عمر رضي الله عنهما قال النبي صلى الله عليه وسلم أفرى الفرى أن يري الرجل عينيه ما لم تريا، يعني يكذب في الرؤيا والحلم. وفي البخاري أيضا عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من تحلم بحلم لم يره كلف أن يعقد بين شعيرتين ولن يفعل. ومتى استقام المسلمون على هذا الخلق القويم من التثبت في الأخبار وعدم الخوض فيما لا يحسنه الإنسان ويعلمه تمام العلم أثمر لهم الطمأنينة، وأثمر الطمأنينة في المجتمع والترقي في العلم والمعرفة، وانقطع دابر أدعياء العلم ذوي الدعاوى العريضة الذين يزعمون أنهم هم العالمون وهم من العلم خواء. وقوله تعالى في هذه الآية الكريمة إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا، ذكر المفسرون فيها وجهين من التفسير. الأول أن معنى الآية أن الإنسان يسأل يوم القيامة عن أفعال جوارحه، فيسأل عن سمعه ماذا سمع، وعن بصره ماذا بصر، والسمع والبصر مؤثران على القلب،
فإذا انعقد القلب على شيء أمده به، على شيء مما أمده به السمع والبصر، سئل عن فؤاده وما انعقد عليه. ويدل لهذا المعنى آيات من كتاب الله تعالى كقوله ولتسألن عما كنتم تعملون، وقوله فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون، ونحو ذلك من الآيات. والوجه الثاني أن الجوارح تشهد على صاحبها بما فعل، كما قال تعالى اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون، وقوله شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. ولعل الأول هو الأرجح، وذلك أن الله تعالى أكرم الإنسان بهذه الحواس النافعة سمعا وبصرا، وهما اللذان يمدان الفؤاد بما ينفعه ويحييه، وينتج عن ذلك العلم المفيد والقول السديد والرأي الرشيد. فالإنسان مسؤول مسؤولية تامة عن سمعه وبصره وفؤاده وما يدخلهما ثم ما يخرج عنها، فإنه إذا صحت المدخلات صحت المخرجات. فعلى الإنسان أن ينظر في سمعه فيما يسمع، وعن بصره فيما يبصر. والعبد إذا أدرك هذه المسؤولية العظمى فحفظ سمعه وبصره وفؤاده ترقى في درجات العبودية حتى يدرك ولاية الله. ومن يدرك ولاية الله فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. نسأل الله يجعلنا منهم ووالدينا، كما قال تعالى ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. فأولياء الله لا يسمعون إلا ما يرضاه الله، ولا يبصرون إلا ما يرضاه الله، ولا تتحرك جوارحهم إلا بما يرضي الله. وهذا ما فسر به قول الله في الحديث القدسي فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها، في الحديث الذي رواه البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى قال من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه. وقدم السمع هنا على البصر، إن السمع والبصر، لأن السمع أثره أعظم من البصر فيما يمد به الفؤاد. لذا تجد كثيرا من علماء الإسلام الربانيين قد فقدوا أبصارهم، ولم ينقص ذلك من إدراكهم ومعرفتهم وذكائهم شيئا. فهذا حبر الأمة وترجمان القرآن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما فقد بصره، وهو الذي يقول إن يأخذ الله من عيني نورهما ففي فؤادي وقلبي منهما نور، عقلي ذكي وقلبي غير ذي دغل وفي فمي صارم كالسيف مشهور. وقال آخر إذا أبصر القلب المروءة والتقى فإن عمى العينين ليس يضير. وأبلغ من ذلك قول الله تعالى فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. وإن من أعجب رسومات العابثين تلك الرسمة التي رمزيتها تؤيد هذه المعاني التي نحن بصددها. إنها رسمة العاشقين الوالهين حين يرسمون قلبا وعينا وسهما يخترق القلب. هذا هو المدخل السيء أو المدخل السيء
الذي أصاب الفؤاد فأثمر عشقا وهياما وضعفا وغراما، كما قال الشاعر: كل الحوادث مبداها من النظر، ومعظم النار من مستصغر الشرر، كم نظرة فتكت في قلب صاحبها فتك السهام بلا قوس ولا وتر، والمرء ما دام ذا عين يقلبها في أعين الغيد موقوف على الخطر، يسر مقلته ما ضر مهجته، لا مرحبا بسرور عاد بالضرر. أنتم ترون الرسمة هذه التي يضعونها الناس، القلب الذي فيه السهم، هذا هو المعنى الذي تدل عليه الآية. فهذه النظرة التي أطلقها الإنسان أصابت الفؤاد فذهبت به كل مذهب سيء. فلو أدرك من هذه حاله أن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كانوا عنه مسؤولا لما أطلق بصره فسر مقلته ما ضر مهجته، لا مرحبا بسرور عاد بالضرر. وقوله تعالى: ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا، هذه الوصية الخامسة عشرة من هذه الوصايا النافعات والزواجر الأكيدات، وهي نهي عن الكبر، وقد كان موجودا في الجاهلية كما روى الإمام أحمد وغيره عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله عز وجل قد أذهب عنكم عيبة الجاهلية وفخرها بالآباء، مؤمن تقي وفاجر شقي، أنتم بنو آدم وآدم من تراب، لا يدعن رجال فخرهم بأقوام إنما هم فحم من فحم جهنم، أو ليكونن أهون على الله من الجعلان التي تدفع بأنفها النتن. والكبر سبب في دخول النار، نسأل الله العافية منه ومنها. قال تعالى: إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. وعن ابن مسعود رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. قال رجل: إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنة. قال: إن الله جميل يحب الجمال. الكبر بطر الحق وغمط الناس، يعني رد الحق واحتقار الناس، رواه الإمام مسلم. ومشي الإنسان في الأرض يعكس تواضعه أو تكبره، كما قال تعالى عن عباد الرحمن: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وقال في وصية لقمان لابنه: ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. ثم قال: واقصد في مشيك واغضض من صوتك. وأصل المرح في اللغة الفرح والنشاط، فكأن الذي يمشي بزهو واختيال يكون فرحا مرحا نشيطا متمايلا، وهذه المشية تدل على التكبر والافتخار والتعاظم، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن مشية أبي دجانة حين أخذ السيف من الرسول صلى الله عليه وسلم، لما قال: من يأخذ السيف بحقه؟ قال: أنا يا رسول الله. فأخذ السيف ثم تبختر به في الصف أمام الكفار، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنها لمشية يبغضها الله إلا في هذا الموضع، لأن موضع إعزاز الدين
والترفع والتعالي على الكافرين. وقوله إنك لن تخرق الأرض يعني لن تجعل فيها خرقا بدوسك ومشيك وشدة وطئك عليها. الإنسان ضعيف، كم وزنه كم حاله في هذه الأرض، ليس شيئا، ومع ذلك يتبختر ويتكبر. وقال أيضا الله عز وجل في تحقير شأن الإنسان أمام هذه المخلوقات العظيمة: ولن تبلغ الجبال طولا. فأنت صغير أمام ما خلق الله من هذه الجبال الطويلة الشاهقة العظيمة، فعلامة تكبر وعلامة تعاظم. وليعرف الإنسان حال هذه الأرض إذا رقى وارتفع إما في طيارة أو في غيرها، فإنه ينظر إلى هذه الأرض وهذه الجبال صغيرة لا تكاد ترى، فكيف بالإنسان الذي يتكبر ويتعاظم؟ وقد أحسن الشاعر بقوله: ولا تمشي في الأرض إلا تواضعا فكم تحتها قوم هم منك أرفع، يعني ماتوا ودفنوا وقد كانوا أرفع منك. ولا تمشي في الأرض إلا تواضعا فكم تحتها قوم هم منك أرفع، وإن كنت في عز وحرز ومنعة فكم مات من قوم هم منك أمنع. وكما قال الآخر: خفف الوطأ ما أظن أديم الأرض إلا من هذه الأجساد، سر إن استطعت في الهواء رويدا لا اختيالا على رفات العباد. ثم قال تعالى: كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها، يعني أن كل ما نهى الله تعالى عنه من هذه النواهي والزواجر العظيمة في هذه الآيات الكريمة مكروها عند ربنا سبحانه، لا يحبه ولا يرضاه. وليعلم أن المكروه هنا ليس كما في اصطلاح الأصوليين، المكروه يعني أنه أقل من المحرم، لا، بل هو المحرم هنا، يعني مبغوض ومحرم، فالمقصود أنه محرم، كل هذا مكروه عند الله ومحرم. ثم قال تعالى في ختام هذه الآيات الكريمات والوصايا الجامعات النافعات: ذلك مما أوحى إليك ربك، ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة، ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. الإشارة هنا في قوله ذلك إلى ما سبق من الأوامر والنواهي أو إلى القرآن كله، فكل القرآن يهدي للتي هي أقوم، كما مر معنا في أول هذه السورة: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ثم ختم الله تعالى هذه الأوامر والنواهي بمثل ما بدأها به: النهي عن الشرك. النهي عن الشرك بالله تعالى يدل على عظم الشرك، وأن الله ابتدأ بالنهي عنه وختم، ابتدأ هذه الوصايا النافعة العظيمة التي قيل أنها في التوراة وفي الإنجيل، ابتدأها بالنهي عن الشرك واختتمها بالنهي عن الشرك، اختتمها بمثل ما ابتدأها به، فقال: لا تجعل مع الله، فقال في أولها: لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقال هنا: ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة، ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. وقوله ملوما أي تلوم نفسك أو يلومك غيرك. وكم ذكر الله عز وجل في الآيات من لوم العبد نفسه، عبد الكافر نفسه في الآخرة: يا ليتني قدمت لحياتي، يا ليتني كنت ترابا. هذا كله لوم. أو يلومك غيرك من الملائكة والنبيين والصالحين، يلومك على ما فرطت في هذه الحياة الدنيا
فتقعد ملوما مدحورا. ومدحورا أي مطرودا كما قاله ابن عباس. ونقف على قوله تعالى: أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما. وهذه الآيات أيها الإخوة ينبغي لنا أن نراجعها وأن ننظر فيها وأن نعمل بها. فقد كان عبد الله بن مسعود رضي الله عنهما يقول: كنا لا نتجاوز 10 آيات حتى نتعلم ما فيهن من العلم والعمل. وهذه الآيات التي كنا فيها في يمكن أكثر من 6 دروس أو 7 دروس كلها مهمة، ينبغي أن يتأملها الإنسان، وإن حفظها فهو أتم وأحسن، وتدبرها وتأملها، فإن كان واقعا في شيء منها سارع إلى التوبة والرجوع إلى الله عز وجل. خاصة هذه الآية الأخيرة التي وقفنا عندها، وهي قول الله عز وجل: ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. أسأل الله أن يوفقني وإياكم لتدبر كتابه والعمل به، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.